امان هون بالمخيم؟ ما في امان. Diana Maddah, a public health instructor at the Modern University for Business and Science, MUBS. In the course of humanitarian relief and health, my students and I had the chance to visit a Bekaa camp or settlement, because it's not recognized officially as a camp by the Lebanese government. This settlement is located in Al-Marj area. It has around 23 tents. People living there came from different Syrian rural areas. You will get the chance to enter to the tents of those people and to see how they are trying to sustain themselves. This video will allow you to live the experience with us and to dig into the life of those people who are struggling as a result of war. Enjoy watching this video. طبعا الفطرية انه فينا نشوف الفطريات اذا على ايدك او شيء. وين البرميل؟ يعني حتى الجيران هي بالنسبه للمزرعه يعني عم يشوفوا الجوار عم طولوا علينا نحن. شهر ونص بيجوا معنا. وهذا المستنقع طلع ام العين طلع شلون؟ هذا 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 طلع شلون؟ هذا كله رواسب وكله هذا يعني مستنقع فيه كله حشرات. اياها الجوار؟ هذا هو النهر عم اقول لك عنه. هذا بيجي من مزرعة البقر، وسخ هون الوسخ، ترسبات من كل الوسخ يعني بيجي هنا. اف هي ترسبات من المزرعة، هلا بالشتاء بينضف، بس بالشتوية عم تيجي المي من هنيك مع البقايا الوسخ عم بيجي لهون. وما حدا عم يجي ينظف لكم اياه؟ ما حدا، صار لي سنتين انا هون ما في ولا شخص اجى. يا اخي ما بدنا تنظيف، نحن بدنا مثلا عدم مؤاخذة يجيبوا لنا مبيد حشري يبخ لنا هو، يزبطوا لنا هو، ما في ولا حد بيسمعنا على الخالص. يلا. هذا 4 ملي جرام. Notice in the video that interviews were conducted with families living there to get a clear idea about how the Syrian refugees are dealing with each issue mentioned previously. طيب برأيك هون انت حضرتك بتعرف من شو بيعانوا امراض معدية؟ امراض معدية؟ ايه طبعا. ما في امراض معدية هون الا يعني نتيجة بالنسبة لهاي البيئة المحيطة فينا هي عم تجي الامراض مثل مثلا الحساسية، مثل الجراثيم، هي عم تنقل العدوى لجسمنا. طيب سلامتكم. فوتوا. يطلع الصبح يصير من هنا.